حبسي، ابقاي هنا ونحي عليك كامل الوصفات. glace Ferrero Rocher غير في الدار، ابن اسكيمو على ضمانتي، بثلاث مكونات والسومه معقوله. نزيد لك واحد الحيل باش ديري هذاك الشكل المدور. راح نحط 450 غرام تاع الكريمة اللي تفوت 30% مواد دسمه، زيد عليها 200 غرام تاع شوكولا، خير حاجة بنينه ماذا بكم، تاع الحليب تقدروا السوداء ولا حتى البيضاء، زيد 30 غرام تاع زبدة وروحوا ذوبوهم فوق النار. هنايا تقدروا تزيدوا مكسرات يكونوا محمصين، انا زدت واحد الشوكولا جاية بالكراميل. وها هي لكم الفكرة، هاد ال moule يتباع 40، كاين اللي يبيعوه 35,000. قسمته باش يسهل عليا، بعد بال cutter رحت درت فتحه غير صغيرة ودخلت هادوك العواد. قطرة ما تسحلكمش، غير ما تخافوش. وإلا ما عندكمش هذا تاني تقدروا تستعملوا القرعة على هذه الطريقة كيما راهي موضحة. واذا ما كان لا moule لا قرعه تقدروا تستعملوا ال gobelet. المهم نروح نفرغ ونعمر الخليط ديالي في كامل واش عندي، ونحطهم في ال congélateur ونخليهم يتجمدوا لي complètement. شحال حاله كي تكونوا démouler فيهم واحد السعادة. المهم اسهل حاجة هي bien sûr كلاسيتهم في ال glaçage تاع شوكولا المذوبه، بيضة ولا سودا، simple ولا gourmande، النتيجة يقطروا بالبنه، تقول هذيك la glace الغالية تاعهم. جربوها ومدوا لي رايكم. الى وصفه اخرى، سلام.